السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم غادي تكون أول فيديو في la création ديال les mobiliers. Alors la première des choses، أول حاجة كنديرو كنمشيو la catégorie famille وكنكليكيو sur nouveau، كنقلبو على meuble de rangement métrique اللي هو هذا، والشكل ديالو غيكون داير بحال هكا. Alors كنكليكيو على ouvrir. Par défaut غادي يعطينا واحد la largeur، واحد la profondeur اللي بحال هكا، هادي par défaut، وكيعطيها لينا بالمليمتر. Alors غادي ندير UN وغادي نبدل من المليمتر للسنتيم. Alors OK et OK. D'abord قبل ما نبداو في la création ديال اول mobilier اللي غادي يكون une table rectangulaire basique simple، شنو غادي خصنا نديرو؟ خصنا نعرفو هاد les vues لاش كيصلاحو. Alors عندنا اول vue اللي هي ال plan d'étage. ال plan d'étage ملي كنكليكي عليه هنايا غنلقاو فيه ال niveau de référence اللي حنا دابا حاليا فيه، اللي خدامين به. Alors ال plan de plafond تقريبا la même chose que هاد ال niveau de référence، هو عنده واحد niveau de référence حتى هو داير بحال هاد الشكل. عندنا la vue 3D et عندنا les élévations. Alors شنو هما les élévations؟ Les élévations عندنا arrière، غنشرح لكم بالعربيه، هي ملي كتشوف l'objet او ال mobilier من الظهر ديالو اي من اللور ديالو. وعندنا avant، كتشوف l'objet من القدام، ما من ال partie اولا face à face كيف كنقولوا حنا. عندنا la droite et gauche، كتشوف l'objet من اليمين هنايا وهنا من اليسار. Alors باش نجبد la hauteur ديال هنايا، كيف حنا كنعرفوا كامل كاينه كنقولوا longueur، largeur et hauteur. باش نجبد la hauteur غندير double clic على l'élévation avant. Alors comme ça كنلقى بلي la hauteur هي هادي، par défaut دايرين ليا hauteur 90. Alors غنرجع دابا ال niveau de référence من مورا ما فهمنا هادو لاش كيصلاحو، وغنبداو في la création ديال la table. Alors كنمشيو لل menu créer، كنكليكيو على extrusion rectangle. علاش؟ كيف قلنا غادي نصايبو واحد la table rectangulaire comme ça، نفاليدي. Alors ها هو كريينا la surface horizontale اللي كتكون الفوق ديال la table. غنمشيو لل vue avant باش نشوفو واش كاينه الفوق. بطبيعه الحال ما غنلقاوهاش الفوق. Alors كاينين جوج ديال الطرق باش انه هاد la table نوصلها للفوق، يا اما ندير ليها غير بحال هكا بهاد les flèches اللي كاينين هنا، mais غادي تكون تقريبا واحد الخدمه اللي عشوائيه. Et alors شنو اللي غادي نديرو هنا؟ كيف كيبان لكم ملي غادي نمشيو la barre ديال ال propriétés اولا ال fenêtre ديال ال propriétés، غتقراو بلي كاينه واحد fin de l'extrusion و début de l'extrusion، فهادي اللي سميتها ال contrainte. Alors شنو فاش غتفيدني هاد la fin وهاد ال début de l'extrusion؟ Alors la fin de l'extrusion c'est هاد la ligne اللي كاينه الفوق ديال l'objet، و ال début de l'extrusion هي هاد la ligne اللي كاينه منها ال niveau de référence. Alors هنايا نديرو par exemple غادي نخدمو بمعطيات اللي عشوائيين، اولا انا غنخدم بمعطيات اللي عشوائيين. غندير la fin de l'extrusion اي الفوقاني ديال الطبله غادي اولا الفوقاني اولا ال ligne الفوقانيه غادي تكون في 90 وهي غادي تطلع للفوق. وهنا في ال début de l'extrusion غادي نقول مثلا راه السمك ديال الطبله فيه 5 سنتيم غير par exemple، يعني بمعنى اخر ال début de l'extrusion ال ligne التحتانيه غادي تكون طالعه من niveau de référence 0 حتى للفوق بشحال؟ الا درنا 90 ناقص 5 غتعطيني 85. Comme ça كيف كيبان لكم ها هي الفوقاني، ها هي la surface horizontale ديال الطبله الفوقانيه تقادات. Alors نرجعو niveau de référence pour créer les pieds ديال la table. غنديرو créer extrusion et تقدروا اما تخدموا ب rectangle اولا ب cercle اولا ب la flèche اولا ب la ligne عفوا. انا قلت غادي نصيبهم غير ب rectangle. Alors واحد المعلومه، الى كرييتو رجل وحده بحال هكا وصافي فاليديتو. ودرتوها لكل وحده بوحدها، ملي غادي تبغيو تموديفيو الرجلين ديال la table باش انهم يطلعوا كاملين في l'élévation avant، باش انهم كلهم يتموديفيو ليكم في دقه، غيخصهم كلهم يتخدموا في extrusion وحده. بمعنى اخر، ملي كيبان لكم هاد الشكل ال rose، غيخص يكون هنايا رجل اخرى بنفس اللون والرجل اخرى هنا ورجل اخرى هنا، عاد باش موراها تفاليديو. Alors شنو غادي ندير؟ ندير la symétrie، نسيليكسيونيها، bouton droite ب la souris، finir la sélection، وندير ليها بحال هكا. نعاود نسيليكسيونيها، نكليكي على symétrie، وندير هنايا بحال هكا. Alors comme ça غادي نفاليدي، وموراها غادي نشوفها في l'élévation avant واش الرجلين ديالي طالعين حتى لتحتاني ديال الطبله. بطبيعة الحال ما غاديش يكونوا طالعين. علاش؟ حيت هنايا في la fin de l'extrusion كاينه مسالين في 25 centimes. Alors كيف قلت لكم قبيله، ملي غادي نرجع niveau de référence، غادي نكليكي على رجل وحده، غيتسيليكسيوناو ليا كاملين. بمعنى اخر، غيتموديفياو كاملين. ملي غادي ندير هنايا في l'élévation avant، la fin de l'extrusion هي 85، غيبان لكم كلهم طلعوا. Et comme ça غادي نشوفوها في la 3D، غيبان لكم بلي la table ديالي راها تكريات. Voilà, comme ça. Alors par exemple نقول هاد la table هادي بغيت نزيد ليها des pose-pieds من هنا. شنو غادي ندير؟ انا راجع ال niveau de référence ديالي، غادي ندير créer extrusion et par exemple rectangle، ومن هنا لهنا. Alors غندير ليها la symétrie باش انه يكون عندي جوج جواي بحال هكا، وهي غتبان لكم حتى هنا. Alors غادي نفاليدي، غادي نمشي la 3D باش تفهموا اكثر هاد la fin de l'extrusion، début de l'extrusion كيفاش دايرين. Alors ملي غادي نكليكي على la 3D، voilà comme ça. انا ما بغيتهاش تكون بحال هكا، بغيتها تكون شكل ديال des pose-pieds. Alors شنو غندير؟ نكليكي عليهم، غادي نجي لهنايا وغندير مثلا la fin de l'extrusion غتسالي في 30 سنتيم، وهنا غادي تبدا في 25 سنتيم. ملي غنفاليدي غيبان لكم بلي راها طلعت. Voilà comme ça. Alors حتى لحد هنا غادي نكونوا وصلنا la fin ديال الفيديو الاولى، فين كنخدموا غير par extrusion par solide اولا solide par extrusion. Alors في la vidéo الجاية غادي نوريكم كيفاش كنديروا la modification ديال les tables، وكيفاش كن اجوتيوهم ولا ناسوسيوهم لواحد ال matériau.